الشجر الذي أحاط بطفولتي في الجنوب، ولعله مشترك بيننا جميعا. كتبت عن كل ما أحاط بي من شجر، من بينها الزنزلخت والسنديان والخروب واللوز والبابونج والطيون والأعشاب وغير ذلك. سأختار قصيدة من القصائد على سبيل كنموذج من هذا الديوان الذي هو احتفاء بأشجار الجنوب اللي هي ليست أقل يعني صمودا من أهليه. قصيدة بعنوان الخروب. تعرفوا الخروب؟ في حدا منكم؟ وإلا لازم كنا نعرض على الشاشة كوسيلة إيضاح ثمار الخروب، يعني اللي هي مقوسة وسوداء. نعم. طيب، إذا قصيدة أو أسطورة متخيلة من وحي شجرة الخروب. ذات سماء ما، ذات سماء ما زرقاء ويانعة كانت تتدفق موسيقى الأكوان على الأكوان، ولم تكن الأشجار سوى ريح خالصة الخيبة نائمة في ناي مفقوب. ذات سماء ما كان هلالان شقيقان يطلان على الأرض من الأعلى ويضيئان معا شرفات دامعة الأهداب وأودية بيضاء وأسمال بيوت ودخان حروب. لم يحدث عبر الأزمان أن افترقا، بل طفيقا يثبان كجديين معا بين الأيام، معا رضيعا من نهد الشمس حليب أمومتها الصافي، ومعا كانا يبتاعان غيوما من أسواق الغيم السوداء لتستر عريهما الفضي وأوشاما وندوب. لكن في أحد الأسحار تصدت لهما نجمة صبح خضراء وهوجاء الفتنة مضرمة تحت حرير جمالهما الرائق، عاصفة من شهوات حمر وصياط براكين ولسع ذنوب. ذات سماء ما كان هلالان شقيقان يسلان سيوفا تسقلها الغيرة بينهما بالأنياب فيقتتلان كما لا يفعل أعتى الأعداء. اقتتلا كغزالين على نبع، واقتتلا كغرابين على رمشين يفيضان سوادا، وكعودين على وتر منهوب، وككأسين من الدمع اقتتلا حتى انكشفت من حولهما قيعان الأفلاك، وحتى انجلت الحرب عن الغالب والمغلوب. ذات سماء ما كان هلال يبيض ككفل المهر بعيد غروب الشمس، ويصبح مذ فاز بنجمته بدرا مكتمل الطلعة محمولا فوق سماء من شغف مشبوب، فيما راح الآخر يهبط نحو الأرض لكي يتقوس كالقرن اليابس عريان وأسود في شجر الخروب.